السلام عليكم ورحمة الله، كي درتو لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكيما العادة كنقول لكم مرحبا بكم في قناتكم اللي هي وصفات وندى وندوة. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم الحامض مصير او الحامض مرقد بطريقتي اللي سهلة وبسيطة ومبسطة وغتولي معتمدة عندكم. صراحة طريقة شوية مختلفة ولكن الحامض راه كيبقى لينا مده طويله كما كتشوفوا معايا. هذاك هو الطريف اللي كيبقى ليا كندير كميه كثيره وكيبقى ليا حتى العام. وانتم ان شاء الله غتشوفوا دائما في الوصفات اللي غنحضر معكم باذن الله، وكيجينا من السم وغزال وطريقه اللي كيبقى لينا الحامض حتى معقم وزوين. ابقاو معايا باش تشوفوا الطريقه ديالي ان شاء الله اللي غتولي معتمده عندكم. بسم الله على بركه الله. ندوزو دابا للطريقه. هذا هو الحامض ديالنا اللي كنطفوه ضروري من الاول. انا وجدت معكم على هذه الكميه هذه، واخا كندير انا كميه كثيره. كنحتاجو الخل وكنحتاجو زيت الزيتون والملح، وكنحتاجو البيكربونات الصوديوم اللي كنغسلو بها الحامض ديالنا. ضروري كنديروا الماء اللي كيكون مغلي مزيان وكنطفوه باش كيحيد منه، راكم عارفين داك الضوء اللي كيكون فيه، باش يجينا حامض مصير اللي كيكون صحي ويبقى لينا مده طويله ان شاء الله. وغنحضر معكم ان شاء الله طريقه في طرقات الزيتون، حتى هو بالزربه كيوجد. ومني ان شاء الله يطيب ضروري مع نحضر معكم الشرموله ديال الزيتون. ما بغيتش نطول عليكم. شققت الزيتون وقبل ما نشقو يا ربي غسلته مزيان ونظفته بيكربونات. ضروري ضروري البنات. هانتوما تبارك الله، شوفوا كل زيتونه ما شاء الله، زيتونه هي زيتونه تبارك الله ما شاء الله. شققته قاديته ودرته في القرعه اللي غادي نخليه فيها. ندوز دابا ان شاء الله الطريقه. نتوما كيبقى لكم الاختيار البنات كيفاش تشقوه، بهذه الطريقه هذه ولا بطريقه اخرى. كناخذوا الحامض ديالنا وكنقطعوه على الشكل اللي بغينا. انا كنديرو بهذه الطريقه هذه هكا داير. كنحتاجو الطاجين، كنحتاجو بزاف ديال التزيينات. كندير هذه الطريقه هذه اللي دايره، وكنقدر نخليه صين وكنقدر نقسموه على 4 وكنخليه. شي مره كنفلحو غير من هكا وهكا وكنخليه صين. شي مره كنحتاجو نطيبو كميه كثيره هكا كنبقاو الحامضه صينه، كنبقاو واخدين الكبار ديالنا. انا دابا نوجد معكم غير نقطعو هكا طير ونقسمو على 4، وانتم كيبقى لكم دائما الاختيار. من بعد ما قطعتو كما كتشوفوا معايا، ندوزو دابا للطريقه. هاد القراعي هادو بعد ما ندير فيهم الحامض ديالنا كنغسلهم مزيان وكنعقمهم في الماء طيب، وكنجيبوا الحامض وكنستفوه على هاد الشكل هذا، وكناخذوا الملحه ديالنا وكنبقاو نضيفو. طريقه البنات سهله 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 بزاف. البنات والولاد سمحوا لي، سهله بزاف وكينجح معنا بالزربه وكيبقى لينا مده طويله. طريقه اللي شويه مختلفه ولكن عن تجربه. انا دائما ما كنوجد معكم غير الطريقه اللي كنكون مجرباها. كنجيبوا ورقه الغار او ورق الرنت، كنضيفوه هكا كنسمو به، وطروفه ديال الثومه. كيبقى لينا الاختيار ولكن صراحه راه كيجينا من السم. واللي عنده كيكون عنده الخرقوم عرق قدر حتى هو كيضيفو، كيعطينا حتى واحد اللون زوين الحامض صافي. وكنبقاو نضيفو الحامض ديالنا وضروري ما كنضغطو مزيان ونضيفو الملحه راه ضروري كنضيفو كميه اللي كثيره. نضيفو هكا من الفوق وهذا، وكنضيف الكميه اللي عتكفاني. الصراحه غير جربوا هاد الطريقه هذه، راه بسيطه بسيطه وبزربه كيوجد.
وهذا هو اللي ضروري اللي كيخلي لنا الحامض ديالنا يبقى لينا معقم وكيحتفظ لنا عليه. الخل كنضيفو تقريبا شي 2 المعالق بحال هكاك بالنسبه لهاد الكميه هذه. دائما عيننا ميزاننا. وشويه الزيت البلدي، راكم عارفين الزيت البلدي هو ما كيخليش لينا حتى القرعه ديالنا تنفس. والزيت البلدي راكم عارفين صحي ومزيان. كنضيفوا شويه الزيت البلدي من الفوق وغنديروا واحد الورقه ديال الرند من الفوق. وكنجيبوا الماء اللي كنكونوا غليناه مزيان، الماء طيب. هذا هو السر باش كيجينا الحامض زوين. ما كنخليوش على ديك يطلق الماء ديالو. هادي كتجيب لنا الحامض زوين وبالزربه كيوجد. ما كياخذش لينا مده اللي طويله بزاف. وكنزير القرعه ديالي مزيان هكا. راه كيبقى ليا الحامض زوين ومزيان. مره هكا كنحطوه في الكوزينه حتى كنحسو به طاب. مره كنقلبوه على 2 المرات حتى كتذوب لينا ديك الملحه مزيان. كنحتفظوا به على برا. ولكن القرعه اللي فتحناها نوضعوها في الثلاجه كما راكم عارفين. كنبقاو دائما نجبدوا بالمعلقه بلا ما هكا نديروا ايدينا باش الحامض ديالنا يبقى لينا مزيان وما يوقع ليه والو. وغنوضع الحامض الاخر اللي قطعته ل4 حتى هو نفس الطريقه بحال هكا. دائما الملحه والثومه والورقه الرند ما بغيتوش تضيفوها يمكن لكم ما تضيفوهاش، غير انا كيعجبني منسم. وكما قلت لكم تقدروا تضيفوا حتى الخرقوم اللي كيكون ما مدقوقش هكاك سميتو صين بغيتو ملون وكيزيدنا كيعطي واحد اللذه اللي زوينه. صافي وكنضيفوا كميه اللي كثيره ديال الملحه والماء. ضروري كنأكد عليكم يكون الماء طيب مزيان مزيان مزيان. وكنضيفو كنعاود نضيف الملحه من الفوق والخل والماء اللي كيكون مغلي. صافي وكنسدو عليه مزيان. ضروري ما نزيرو القرعه ديالنا. وها هو الحامض ديالنا صبح واجد. كما قلت لكم كنبقاو هكا مره كنقلبوه حتى كتذوب لينا الملحه ديالنا وكنوضعوه. مني كنحسو به هكا طاب تقريبا اسبوع البنات كيكون الحامض ديالنا واجد مع الماء مغلي بالزربه كيوجد لينا. والقرعه اللي فتحناها كنوضعوها كما قلت لكم في الثلاجه. وندوزو ان شاء الله دابا الطريقه باش كنرقد الزيتون. وكما قلت لكم ها هو الزيتون بعد ما فلحته عطاني هاد القرعه كبيره وهذه وقديته. كنوضعوه في القرعه وكناخذوا الماء اللي كيكون مغلي مزيان. هذا هو السر باش كيطيب لينا الزيتون بالزربه وما كياخذش لينا مده اللي طويله. انا عادي وجدت هذا بالماء اللي مغلي والاخر اللي في القرعه الصغيره عادي نخليه من بعد نوجد هذا ويطيب ونشرملو ومن بعد عاد الوقيته اللي نبغي ديك القرعه كنستعملها. صافي كما كتشوفوا معايا كنوضع عليه الماء اللي مغلي
كنبدلو كل نهار لمدة أسبوع الماء مغلي. كنقدروا شي نهار هكا نخليوه يومين وكنبدلوه ماشي مشكل. الا بغيناه بالزربه يوجد اسبوع كنبقاو الماء مغلي كل نهار كل نهار كل نهار حتى كنذوقوا الزيتونه ديالنا وكنلقاوها طابت. ومن بعد كنملحوها وكنديروا معاه واحد طريف من الحامض ورقه الغار. كنخليوها كيتنسم وان شاء الله من عاد يوجد غادي نحضروا معكم باذن الله. نوريكم الطريقه ديالي باش كنشرملو وباش كيجي لذيذ. وكنقول لكم خليت لكم الراحه وبصحتكم وراحتكم هاد الطريقه ديال الحامض، وكنتمنى من الله تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم ونكون دائما في المستوى. واللي اول مره كيشوف القناه ديالي ما ينساش يدير لي لايك ويفعل الجرس ويبارطاجي مع العائله ومع الاحباب فضلا ليس امرا. واللي معايا من البدايات كنشكروا بزاف بزاف وكنشكركم على التعاليق ديالكم اللي كيشجعوني وكيخليوني نزيد القدام، وبلا بكم ما تكونش هاد القناه. وشكرا وخليت لكم الراحه. الى اللقاء، نتلاقاو ان شاء الله في وصفه